خويا انا معروف في ال finition. عندنا trois les chambres، trois salles de bain وكويزينه امريكان تبارك الله، وصالون كبير، والدخله تبارك الله على واحد ال séjour اللي ملكي ما شاء الله مهوي. عطينا خويا place التلفزيون. وعندنا تبارك الله الرحمن عندنا واحد الصالون اللي كبير كيجينا بصباغه العنبره والشراجم كبار électriques، zone villa الاخوان، ما عندكش الاخوان vis-à-vis. وتبارك الله عطيهم اخويا salle de bain الاول، toilette suspendue. خويا عطيهم suite parentale، chambre الاول اخويا. الجليجه اخوان 80 على 80 ديال الصبليون، والبيبان تبارك الله ماركة مليحة، مليح الثمن. هذه اخويا غادي تحشم تقول هذا séparé، هذه تبارك الله على شكل فيلا اللي ما شاء الله الرحمن. وعطينا اخويا ال chambre ديال الوليدات الثاني تبارك الله الرحمن. اخويا ما عندكش ال vis-à-vis، المساحة 150 mètres carrés، كتبقى ال superficie يا خويا 125 متر. عطيني اخويا الكوزينة اللي كتجينا ب les tiroirs الفوق لتحت avec la cour، la haute plaque فران. عطيهم اخويا اسماعيل ال chambre الثالث، suite parentale avec اخويا عندك ان شاء الله سطح اللي كبير ومهوي اللي ما شاء الله. والثمن الاخوان 94 مليون اللي كيبقى طبعا خردوله négociable. والله يجيب العشاق. اليوم الاخوان كنتواجدوا في مدينة الجديدة. انا اخوان معروف بال finition في المدينة الجديدة. اخوان اعنكم الله، الله يسخر والله يجيب التيسير جميع.